نزلنا الشارع وسألنا الناس بمناسبة عيد الحب ايه هو معنى الحب بالنسبة ليهم في كلمة واحدة، وازاي بيعبروا عن حبهم للي حواليهم، وايه هي لغة الحب الخاصة بيهم، هل هي قضاء الوقت مع بعض ولا عن طريق كلمات الحب والتشجيع، هل يا ترى عن طريق تقديم الهدايا ولا عن طريق مساعدة الآخرين ولا عن طريق الاتصال البدني. وتعالوا دلوقتي معايا نشوف الناس قالت ايه. النهارده انا لابس احمر عشان عيد الحب. اسمي الو. اسمي عمر. هلو. مقدام. هلو. بيتشن. اسمي عمار. هلو. يوليا. يا هلا بحضرتك. اكمن بوبي. منتصر. هلو. ايش هيس ايوب. هاي. ايش هيس جيني. نايس تو ميت يو. اهلا وسهلا. هلو. هلو. الحب يعني عشان الحب ولا الحب عامة يعني؟ لما الإنسان يفقد العمود الفقري حينشل. حب الوطن ولا حب الأم ولا إيه؟ عبر اللمس أو الانتمس مش عارف يعني. هلا معنى الحب يعني نحن ما بننطر سنة الزمان لنحتفل بعيد الحب. اللي بيش تسو عيني اشتعرك ور طعمي تليمن جيت ساقود بعيدك جيت كان ستريس سوبا في جواز. نقدر نقول في حركات ولا كده يعني اهتمام بالتقارب حاجة زي كده. أنا هختصر الكلام يعني الحب كلمة واحدة. hugging. Liebe bedeutet für mich meiner Familie zusammen und ja das ist am wichtigsten und dann zweites für Freundschaft natürlich und drittes ich denke ich fühle einfach Liebe in dieser Welt. أنا من عشاق أم كلثوم وعبد الحليم حافظ. والله أنا مش فاكراهم قوي بس متهيألي ما بينهم الهدايا. يعني بيختلف حب الأسرة عن حب الوطن عن حب الأشياء، كل حاجة لها الطلة بتاعتها. في الحب هي أمي، هي الأمية دنيا يعني، والله بالنسبة لي الأم الدنيا. It's more for my girlfriend, but also for family. Hilfsbereitschaft. Ist auch Hilfsbereitschaft. نحن اللي بيحب حدا كل يوم بيحتفل بحبه، كل يوم بيحتفل فيه، كل لحظة يعني. ما بننطر سنة زمان لنحتفل بعيد الحب. مثلا يعني. نعم. Liebes Armlikun zusammen alles. Liebes best word from the belt sick connection is per like and meet god. والله هو اكيد يعني لازم الانسان يحب الناس ومشاعرهم ويقدر ظروفهم يعني شو ما تقولين يحب الناس يعني فشيء كلش حلو، ولازم يعني الانسان انه يحب الاخرين مثل ما تحبين لنفسك تحبين للاخرين يعني. لا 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 مش what is trust maybe trust in one فترون auch Vertrauen. Nepalese, ich spreche. Zusammenhalt mit der Familie zum Beispiel oder mit den Geliebten. Ja. Zuneigung. Also. بالنسبة لي معنى الحب هو التضحية للآخر. لو طلبت عيني حد يعني، لو طلبت روحي حد يعني، لو طلبت قلبي حد يعني. أمي. حماتي 9 شهور في بطنها وصارت علي الايام والليالي. والله Liebe ist für mich wenn man ein schönes Gefühl für etwas oder für jemanden entwickeln kann. Meine Sprache ist Nepalese. سمعت عنها قبل كده. When I say the truth and when I maybe hug maybe cuddling it's express my love to others I think. I'm starting with hugs, yeah. That's the most important. Zufrieden mit seiner Antwort? Ja, sehr. Ja, ich sage, habe ich gesagt, ich sage mit Küssen, Hug, ja, mit Augen zeigen, alles. Glückshormone. Viel mit der Person Zeit verbringen, Geschenke und... Liebe ist, es gibt Hass, Trauer, alles zusammen, schöne Dinge. Ja, alles zusammen eigentlich.
Kompliment machen, Blume kaufen, zum Essen bringen. Liebe verschieden. Also ja, Zuneigung eigentlich zu einer Person. Ja. Zusammengehörigkeit. Zuneigung. Anerkennung gebe so, was ich bei anderen Personen nicht mache. Ja, mit Hilfsbereitschaft eigentlich und dass ich für Leute da bin, mit ihnen rede, ja. Mahabba balqalb yani. Ja, das ist... Ich glaube, so viel Zeit wie möglich miteinander verbringen. Indem ich meinem Partner vertraue. Alles, was gut geht und nett sein, das ist alles für mich. شعور يعني يعجز اللسان عن كلامه. Mit bisschen rausgehen, Zeit zusammen verbringen, bisschen Liebe miteinander. Ekemen. Indem ich der gegenüber ebenfalls Liebe zeige, dass sie das gleiche empfindet wie ich. Und wenn wir beide was Schönes empfinden, dann lieben wir uns wahrscheinlich. يعني لو كلمة حلوة هيدي هدية يعني. يكون بيناتهم تفاهم وهو الحب شيء يعني كل الجميل. يعني تبادل إحساس، هدايا، مشاعر إلى آخره. ركم. الهدية كلمة جميلة يعني بتحتفل بالشخص اللي بتحبه وبتعبر عن شعورك، بتهتم فيه شوي. بالضبط، نساعد الآخرين، متهيألي. هيدي هي المحبة يعني. ظلمنا الحب بكلمة واحدة صراحة، هو كلمات وأصدق. هو ده اللي أنا سمعته. الحب هو الحياة. هو الحياة كلها. الحب الحب يعني انا بالنسبه لي مثلا لغه الحب المفضله هو الهدايا، يعني انا مع احب اعبر عن حبي لحد بهدي كتير. الام انا بعتبرها العمود الفقري للانسان. بيت تحبهم وتحب الخير لهم زي ما تحب الخير لنفسك. جاي ها بعبر عن حبي بتصرفاتي، بالعطاء، بالانتماء، يعني اخلاص وتدي كل حاجة حلوة للمقابل. ودلوقتي بعد ما سألنا الناس عن معنى الحب بالنسبة لهم في كلمة واحدة وازاي بيعبروا عن حبهم للي حواليهم، بسأل بوسانة ايه معنى الحب بالنسبة لي. الحب بالنسبة لي هو اكبر طاقة في الحياة. وازاي بتعبر عنه؟ عن طريق هدية او عن طريق الاي كونتاكت. وأنا بعبر عن حبي عن طريق مساعدة الآخرين، والحب بالنسبة لي هو الشعور بالأمان. واكتبوا لنا في التعليقات إيه هو الحب بالنسبة لكم في كلمة واحدة وإزاي بتعبروا عنه. باي.